السلام عليكم الدراري. اليوم جبت لكم شي حاجة اللي هربانه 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 ديال بصح، واحد TPI الدراري اللي مستحيل انك تلقاها في شي شرح اخر من غير هذا الشرح هذا. كملوا الدراري الفيديو من الاول حتى الاخر، خليكم مع لقطات الجلد، راه شي حاجة الدراري والله تهربانه، واحد DPI اللي بزاف ديال بزاف ديال بزاف كتخدم جميع الهواتف، راه شي حاجة الخيال العلمي. كاين غير الحمر الحمر الدراري. بالنسبة للناس اللي كيديروا ال hack فتهناو، يعني كدير ال hack كتخدموا سكريبتات وفي الاخر كيمشي لكم ال compte ديالكم. كاين اللي خاسر زبالة ديال الفلوس على ال compte ديالو وفي الاخر كيمشي ليه بسبب سكريبت. فهاد DPI الدراري راه شي حاجة انا كنلعب بها شخصيا، شي حاجة اللي خطيره، شي حاجة اللي بزاف ديال بزاف الدراري. ف الحاجة الوحيدة اللي غادي ديروا هي غتكملوا الفيديو من الاول حتى الاخر، غنوريكم الطريقة وراه على رقبتي انا الدراري، شي حاجة اللي غتهنيكم الدراري، ما تبقاش كل مرة داخل كتقلب على سكريبت. هاد الفيديو هذا والله ما غيحملوه بزاف ديال ال youtubers. علاش؟ لانني شرحت فيه داكشي اللي عمرو كيتشرح، شي حاجة اللي بنادم ما كيشرحهاش. علاش؟ باش يلاه يبقى يحط لكم كل مرة سكريبت باش تدخل تفرج télécharger هاد السكريبت، كيدوز لك يومين 3 ايام سيمانه كاع كيحيد عاوتاني خصك سكريبت اخر وكتبقى تقلب. كاين سكريبت اللي كيباني، كاين سكريبت اللي ما خدامش. غنهنيكم يعني غتهنى، كمل الفيديو من الاول حتى الاخر، وراه الطريقة ديال الشرح غنخليها لكم، غنشرح لكم الطريقة ومضمونه 100%، بلا ban بلا blacklist بلا حتى شي حاجة، يعني غادي تلعب وانت هاني مع راسك وكاين غير الحمر. Double Quadra kill. Dominate. وهذه هي الطريقة كيفاش نخدموا DBI ديالنا، DPI عفوا. اول حاجة كنمشيو للاعدادات. شوفوا انا التليفون ديالي راه صغير، كلشي كيبان صغير لان DPI داير فيها 1000. اول حاجة خصنا نمشيو ونفعلوا خيارات المطور. كيفاش غنفعلوها؟ غنمشيو وغندخلوا للهاتف وغنبقاو نكليكيو 8 ديال المرات في بلاصة هذيك ديال MIUI، كليكيو عليها حتى تطلع لينا خيارات المطور. ومن بعد غنمشيو للاعدادات والاعدادات الاضافية، من بعد غنهبطوا الخيارات المطور وغننزلوا لتحت، بقاو هابطين، اسمحوا لي نقلب عليها، نهبطوا نهبطوا نهبطوا، ومن بعد غادي ندخلوا هذه خصها تكون مفعله، هذيك ديال ها هي غتبان لكم دابا بالزرقاء، نكليكي عليها، هذه فيها MIUI شي حاجة خصها تكون بالزرق. من بعد غنمشيو لل DPI غنديرو اكبر عرض، انا كنت داير 1000 دابا حيت التليفون ما كيبانش حيت كنت خدام بها غندير 500 باش يلاه يطلع لي يبان لي داكشي مزيان. نتوما ديروا 1000 الدراري، 1000، وعندكم يتفورماطي لكم التليفون، بداو غير بشوية بشوية. دابا هنا كيف كتشوفوا راه الكتبة كبرات لانني درت في ال DPI 500. ثاني حاجة غنمشيو لتسهيلات الاستخدام، من بعد غنمشيو للمرئي، ومن بعد غنديرو اصغر عرض، ضروري ما ديرو عرض صغير يعني اصغر عرض. من بعد غنمشيو لحجم الشاشة، نمشيو للعام وغنديرو هادي سمعي، خصنا نديروها كاملة، نديروها بالزرق كاملة. ولكن راه بالنسبة للناس اللي كيخدموا ب les kits اللي كيديروا les زيات راه الصوت غيولي تسمع غير في وحده. غنديرو مؤشر الماوس غنديروه كبير، هنا وقت اتخاذ الاجراء نديروه قصير يعني يكون قصير. ومن بعد هذه هي TPI ديالنا. وما تنساوش تدعمونا ب like واشتراك في القناه.